السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يرجعتو ما بوتا ترى نبي أقولها. أقرته إنجيل لفاتي تيسنتن وقال مدروه مسجد أنا قرومتي أردا قرو لكم سلام. ودينا رجع بايجو ودينا رجع با أنا قرومتي أردا قرو لكم سلام. بكجن لفاتي تيسن سر دابت كرتني. أنقر لفات الله مسجد شيمام الشريفة خجنون أرى مسجد الإخلاص ينن ولله تمر أبدن بو ما شاء الله إيه وقديناتي سواجرون يا أكنا جرعاو مسجدني تديبني ورا تلقي ربنا أقوله لا فرد يفني تبي أنا بيتا. السلام عليكم أخمر لا فرد يفني لا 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 تيجي تجون كبا والله مسجد خانة تيجي لفاتي تيجي تلفاتني أسمع كيسن ورا رافت ربي سناقوله كنوا لفاتي تيجي تمدروا باسي تيجي لا تا مدروا بيجالارا مالني الدبدة بوران يقول لين تاني بريان كينيا رجعتن أكانت تولى جفانة تسيلا بنيجو أكان نيادا ما جرلا برندان كنا مغرتا برندان خنا ديبني لي شوران سميت أنتول شور بعدا ولا ثنا كرشي ما سقلت مين سيرت الأبنية شولا ولا ميكا لفاتي تيسني مثل ثناجي وما سقلت مين سيرت الأبنية خود دالين تمام شو باقينا خونغنا رجع خونغنا تلعبنا تكتان أماس كنو برتا لفات متى سنيجا تجول لي غرغر سبوليان كينيا على الخير خم بيجدد دار رايرتي رماتني إيجا مسجد خنازينكو دبلا ما في ديدمي لا مجال ريبودا هلا ثنا اللي تلعبن ما شاء الله يدون رفض التنجنة سن الرادقة بيخا حريسين فرق شيفنه وتقول لي بني قرتنا وخنازيل شون غاري بتيجي تما بيكر تنافو أرر إرد الجانتي شيني خيني اللي رب رحمته غروفي شيء مام الشريفة شيخ بكما رب رحمته غروفي إيجا إذا جاره عليكم السلام ورحمة الله وبركاته نجامي إيه إيجا إذا جاره دو رب رحمته غروفي أرك غرومو لفاتي ساتنا رب كان غروب بسنا غرو نسنجا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.